دونك حبسنا هنايا، عطيت له نعاود نغلق، عطيت له 12 جابها لي نورمال، 8 نورمال. كي كتبت له 23 ودرت اونطري افيشا لي افيشا لي ايرور. قلنا بلي هذه ليرور كي يكون انا نخدم نفهم باسكو انا راني نخدم، وممكن بصح ممكن لو كان هذا لو بيلون ولا عندي بزاف ملي درتو كيافيشي لي تلف لي كاع وما على شارج على الخدمه ونعاود نخدم حاجه واحده اخرى تلف لي كاع. دونك فو ميو تبيرسوناليزي على حسب واش عندك، فوالا واحد يقرا يفهم باش انايا ميم بلوطار نفهم واش كنت نخدم هذاك الوقت، ولو كان واحد اخر عطيته له ليه يعمر لي لو طابلو تاعي يفهم واش قلت له انا. فوالا سينو واش يبقى يدير غير يسيي ويقعد ينسيستي على لو 23 ما يحبش يجي غير يسيي 23 بعد يقول لك اكسل تبلوكا فيشي هذاك فيه مشكل اكسيتيرا. هو المشكل ما راهوش كامل هنا. دونك واش راح ندير انا؟ نعاود كونترولي لا فاليداسيون دو دوني. نجي هنايا ها هي واش عندي في دوزيام اونغلي ميساج دو سيزي، هذه كي تكون سيليكسيوني لا سيلول. فوالا. و تروازيام اونغلي عندي اليرت ديرور، معناتها انا هنا نقدر نخممها بطريقتين. نقدر نخممها باللي نقول كي يكون راح يكتب يقول له ما تغلطش لازم لا فالور تكون entre 0 و 20 معناتها ميساج دو سيزي. ونقدر نقول له باللي لو كان يغلط قول له باللي لا فالور doit être comprise entre 0 و 20. لو كان نديروها هنايا ميساج دو سيزي هنا نكتب الميساج تاعي فوالا لا فالور doit être comprise. راكم تشوفوا رانا دخلنا لا بارتي شويه افونسي في اكسل ماشي غير في الحساب ما في التخمام entre 0 et 20. هنا راح نقول له اوكي. هاي واش حاب يقول كي نكليكي هنا في لاكاس يقول لي يافيشي لي معناتها قبل ما نكتب على بالي بلي يقول لي ديجا عنديش نكتب له 23 هو يقول لي لا فالور entre 0 et 20 نكتب له 23 سي لوجيك. فوالا هذه الحاله الاولى. الحاله الثانيه نعاود نحي برك هذا الميساج ما نديروش لور دو لا سيزي مي نديرو اون كا ديرور يجي فوالا 23 entrée. هنا واش دار افيشالي ان ميساج ديرور فهمني علاش n'a pas validé la valeur 23. فهمني باللي 23 ديباسات 20. دونك هنا نتوما اللي تخيروا اسكو راح تعطيو له لو ميساج قبل ما يدير لا سيزي تافيرتيوه ولا اون كا ديرور يقول لي راهو لو ميساج ديرور. دونك هنا بيان سور كي يقراها باين لو ميساج سي ميساج سامبل يكون ما تعقدوش في الخدمه. هنا باينه بلي راني غلطه دونك ماشي 23 سي 13 فوالا 9 12. هنا الكومبو راح يكون سور 40 معناتها هادو ما كنسيليكسيونيهم ونجي فاليداسيون دي دوني كيف نجي هنا اوبسيون نكتب ان شيفر لو شيفر يكون entre 0 et 40 و en cas d'erreur alerte d'erreur يقول له باللي لا فالور لازم تكون entre 0 et 40 خلاص هكذا رانا واجدين. هكذا 15 يديها عادي 23 يديها عادي 32 يديها عادي. بصح لو كان ندير 45 يقول لي لا لازم تكون لا فالور entre 0 et 40. اسكو سي بون كامل هنايا؟ سي بون وي كمل. صدام وي عبدو صدام في الحلم شنو ما نديرو ديسيمال ماشي اونتي؟ تقدر دير ديسيمال انا ما يهمنيش انا ما قلت لكم تشوفوا لو ريليفمون تشوفوا لا لوجيك كيفاش راكم تخدموا. تقدر تكون تكست تقدر تكون اي حاجه. لا بصح لو كانوا عندنا اللي كانوا فيهم لا فيرغول نورمالمون نديرو ديسيمال بيان سور. فوالا هذه الحاله الاولى. الحاله الثانيه راح نعاود نحي لو كونترول
نقول له تو. دوكا هنايا تكتب واش نحب، يقول لي شوفوا والو. خلاص. الحالة الثانية هي هذه، أنا عمرت الطابلو تاعي 12 9 25 14 باش نديرو 8 درت 80 و 13 وهنايا عمرتها كيف 25 26 هنا لو طابلو تعمر. كيفاش راح نقول اكسل؟ تخيل طابلو طويله بجي هذا شويه، نقول اكسل وري لي شكون هما لي كاس، زعما كيما هنايا في الديفون وري لي شكون هما اللي غلطت فيهم كتبت فيهم كبر اكثر من 20 عطيهم. كيفاش راح ندير فاليداسيون دو دوني كيما درناها، تجي entre 0 et 20 يقول لي والو. هذه اللي شفناها دوكا اللي عاود درتها دوك سي بور لا فاليداسيون. دابا كي نكتب وندير اونطري انا راني كاتبه خلاص، تجي لنا لا فلاش ونقولوا entourer les données non valides. هكذا واش دار؟ يوري لي كامل لي لا فاليداسيون ما راهيش فيهم. ما نجيش نعاود نقرا الطابلو تاعي من الاول حتى للاخر. حتى هنا لازم تجي كوريجي هذا 25 صافي نورمالمون 15 سي بون راح تحسبوا الغيره وهذا 8. تما ساعه نديرو مع الاول نورمال نسيليكسيونيو لي كاز اللي انا حابين نفيريفيوهم، ومن بعد نديرو له انتوري. افتشي لي فوالا ها هي فاليداسيون عادي. برك نعاود نانسيستي هذه نورمالمون لو كان نديروها في لو كا هذا نديرها وخلاص ما ربحنا حتى حاجه، ما ربحنا والو. علاش؟ هذه فاليداسيون حاب يقول كتبت ندير اونطري، اذا راني كاتبه ومن بعد نديرها وراهي اونطري هذه صح انا درتها باش نكمل ونقول له عاود فيريفي لي واش كتبت entourer les données non valides ويعطيهم. داكور سي بون كامل؟ سي بون خلاص نكمل. سي بون استاذه. فوالا هذه كونسيرنون اللي عنده بروبليم يقول لي يحبسني. هذه كونسيرنون الحساب باردون لا فالياسيون دو دوني. لا كيسيون اللي بعد ديفينير اون فالياسيون دو دوني خلاص. لي كومونتير دوك نشوفوهم لي كومونتير ساهلين ماشي حاجه. نومي لي لا بلاج دو سيلول، نومي لا بلاج دو سيلول devoir et pour calculer la moyenne. هذا الصوت تاعك ناقص من عندي ولا جو سي با لا راهو زايد ماكسيموم عندي في اللابتوب، والباقي راكم تسمعوا فيا بعيده ولا راكم تسمعوا مليح؟ لا نورمال انا تانا نسمع تري بيان مليحه. خلاص اسمع بالك عندك بروبليم في الغيزو. دوكا نجيو نشوفوا هنايا كومون نومي لي سيل. شكون يقدر يقول لي انا لو بوت تاعي ماشي كومون نومي لي سيل، علاش وعلاش نسميهم؟ استاذه سنايني نريق لي بروبليم تاعي. وعلاش نومي لي سيل؟ اها انا كي نقول نومي لي سيلول معناتها اوليو هذه لا كاز ما يكون اسمها سي 6 نسميها حاجه واحده اخرى. وعلاش نسميوها؟ شكون يقدر يجاوب؟ اها الجواب سير واش قلتي سؤال ما سمعتكش. سؤال علاش on doit nommer les cellules quel est l'intérêt تاع اون كاس نسميها اوليو ما نخدم بها ا دو بي نسميها وعلاش؟
نورمالمون باش ما تعاوديش تسيليكسيوني وتعاودي ديري كاع واسمو تكتبي غير الاسم تاع السيلول يخرج لك نورمالمون بلا ما تعاودي خدمه. هذه حاجه زيدي هذا حاجه اكثر من هذه. سيتابلي معليش واش قلتي دوكا؟ علاش on doit nommer les cases? Quel est l'intérêt? نخدم بلا ما نوميهم ça marche. صاوش الانتيغي كي نسميهم استاذه باش تكتبي لو نوم برك زعما باغ اكزومبل حتستعمليهم فورمول بلا ما تسيليكسيونيهم كامل تروحي تكتبي اسمهم برك يخرجوا لك زعما دوكا كيما قالت امل زيدوا لي حاجه اخرى. كيفاش قلت كيما قالت امل زيدوا لي حاجه واحده اخرى خير من هذه. خير من هذه بون استعملتها نعرفها برك نسيتها سنة نخمم شويه. هيا روح. انا هذا واش نعرف. تما ما حاش نزيد لك فوق هذه. لا تلقاي خمي كوتي براتيك كوتي راح تفيريفي لو بيلون تاعك بعد 6 شهور ماشي كي راكي تخدمي خدمتي استاذه وي باش نزقي لها في دوطخ فاي ولا لا كيف تسقي دوطخ فاي ولا تزقي لها كيف لا ميم فاي كيف تشفى عليها تشفي عليها ماشي تشفي عليها الانتربريتاسيون دو لا فورمول تجي سهله. اسمها ما نشفاش على اسم لا سيلول نشفى على اسم اللي عطيتوه لها انايا. يعطيك الصحه. هذه هي نعطيكم اكزامبل شتو كيديروا لي ريميز وكذا كيما هنا باغ اكزامبل ونعاود نساو على دوفوار وكونكور. راح نحسب هنا ندير هكذا ايغال نحل لا بارونتيز دونك هذه زائد هذه تقسيم 3 هكذا. انا هذا البيلون زعما عندي 6 شهور ملي درتو عام جاز الكونترول فيريفي وما فيريفي وكهيلو لا قامت. انا كي نجي نفيريفي نقول شنو هذا بي سي شنو هذا سي سي شكون هذا تتلف لي انا كي نكون نقرا في لي فورمول سي دي ريفيرونس جايين منه من بصح لو كان انا نقراها دوفوار بلس كونكو ديفيزي بار 3 باينه. صح ولا لا نعطيك اكزامبل في الفيشيي هذا كيما في ال14 استاذه في ال14 هذا حليته في ال14 كان هذا تي تي سي لو كان في تي تي سي هنا في لا فورمول سنزول نكبر لكم لاطاي شويه في لا فورمول تي تي سي لو كان راني كاتبه ايغال اش تي بلس تي في ا بلس تمبر تلف لي سي ميو ما تتلفليش كامل نجي نفيريفي ما تتلفليش كاع. وهنا كي نجي وهنا كي نجي راح ندير هكذا هذه هي تيست سي كونتيتي انفيريور بري ديتاي سي كونتيتي بري سيمي غرو باينه. وهذا هو لانتيغي تاع كي نوميو لي كاس. دوزيام بوين كاين لي نوميو لي كاز علاش مي انا ما نشوفوش سي ان بوين امبورطون مي كاين اللي يخمموا هذه التخميمه مي انا ما نركزش فيها بزاف. كي لوسك جو نوم ان كاز ونجبد بلا بواني دو روكوبي ما عنديش مشكل تاع الدولار ما تبدلش. كي ندير ما كاش الدولار هو يمشي وحده بيسك وحده يا اخي كاز عندها ان نو بصح لو كان ما نديرش هكذاك ما نديرش الدولار لي كاز يقعدوا كل مره يقعدوا يتبدلوا. دونك معناتها هنا في لا لوجيك كل مره كيفاش رايحين نخمم هكذا. دونك انا لو كان نجي نابليكيها هنايا في ليكزارسيس نجي واش نقول له نجي لهنايا جو سيليكسيون هادو لي كاز هادو كامل دوفوار. هنا في لا بار دو فورمول كاين بي 6 نسميها دوفوار وي كي نسميها دوفوار ما نسميهاش دوفوار ونكليكي برا ما درنا والو. لا نديرو اونطري كي نكملو دوفوار توجور اون فاليد توجور دوفوار
اونتري. وهادو دوك تشوفوا اكسل في الحساب كيفاش يكتبهم. كونكور دو اونتري. شوفوا دوكا اونتري توجور نكبر شويه لا تاي تاع لا كاس باش تبان لكم ايغال فورمول يا اخي بحال لا بارونتيز هادي مهمه. دوفوار دوكا مكانله نديرو نسيليكسيوني ولا الاخر نكتبو غير ديفوار تجي صح نكتبوا غير دوفوار. شوفوا كي كتبت كي كتبت دي حلت لي اون ليست ديرولونت فيها اف اكس لي فونكسيون اللي يبداو بالدي. تبعوا راح ندير دي او. شوفوا هنايا هاي ليك تجي لتحت هذه تاعك اسمها سميتيه ولا امل سي با تاع من كلاس ديفوار تاعك سميت هو ديفوار. هنا واش هو يقول لي كاين دو كاز. هذه سي كاز هاي كاز وهادو سي دي فونكسيون اف اكس. حتى انا نجي devoir بلس نفس الشيء كونكور. هاي سي اون كاز divisé par 3 ويعطي ميم كومبو درت هو ما خرج. دوك نفيريفي دوكا سي بون. نفس لا لوجيك نكمل دونك نسميو اون كاز باش تجينا سهله لا فيريفيكاسيون دو لا فورمول. حنا على بالنا لي فورمول كي نستعملوهم في الفينانس وكامل باينين كيما دوكا انا كي نقول لكم اشتي باينه. كي نقول لكم تي في سي اشتي فوا لو طو دو تي في تسمى القانون ما حاش يتبدل. كي نخدم به انا في الحساب تاعي باين هذاك هو القانون. دونك بيان سور ا كونديسيون لي كاس اللي نسميوهم يكونوا تاع الصح هذوك هما مانيش غلطه فيهم. دوكا نعاود نولي الحكايه تاع اسماء. قالت لي انا دوكا سميت كومبو راح نفيريفي معنيتها اونتر بارونتيز مانيش راح نفيريفي اسماء واش سمت. راح نفيريفي لو كان واحد يعطيني ان بيلون ويقول لي فيريفي لي الحساب وانا كي حليت هذه لافي قريت دوفوار كومبو. وشنو دوفوار؟ علاش كاينه فونكسيون اسمها دوفوار كاينه فونكسيون اسمها كومبو. دونك مادام ما كانش اون فونكسيون هكذا في راسي تمتم كاين دي كاس اللي اسمهم هكذا. دوك هنايا كاين دو بوسيبيليتي دو ميثود دو فيريفيكاسيون في لي كاس وتشوفوا شكون هي اللي سهله خير. نجي هنايا لا بار دو فورمول نكتب دوفوار وندير اونتري. واش دار؟ تسيليكسيونيت لك صح لابلاج كومبو. واضح هذه الطريقه الاولى. مي اذا كانوا بزاف صامطه بعد نحوس على لي فورمول. الطريقه الثانيه اللي مليحه هي هذه فورمول anglais formule في لو جروب نون ديفيني. هاو لو جيستيونير دو نون راح نكليكي عليه. هاي اسمه درتي دوفوار سور 20 درتي نوت. المهم ها دوك نشوف هادو هما لي كاز اللي راهم نومي. دونك هادي كومبو كي نكليكي هنا برك واش دار؟ سيليكسيوناهم و devoir كيف devoir sur 20 هكذا. نورمالمون اسماء ما تسيليكسيونيش لو تكست ما تديهش واش علاقه. ونوت ان عم بالك استاذه كيفاش درت من البي الفوق والمكتوب بي بهذيك لا فلاش وسيليكسيونيت كامل. ماشي تاعك تاع امال ماشي ديالك تاع امال خدمت مليح لا نومي لي فوالا. هنا نقدر نعرف لي كاس لي بلاج دو فالور اللي راهم نومي. عرفت لو كان انا نحل في كلاسور جديد هاهو ونروح فورمول جيستيونير دو نون فارغه ما عنديش ما كانش راني نخدم بالستاندار تاع ليكسل. وهنا كي نخدمو حنا اون نوم لي كاس على حسب لي بوزوان تاعنا نخدمو بهم هكذا. هنا لو كان نعطيكم بالخف واحد ليكزارسيس
قلت لنا l'intérêt donc باش pour nommer هاد les cellules يا باش يجينا في لا فورمول plus facile ولا على جال la vérification تاع les données تاعنا. لا فيريفيكاسيون هي l'intérêt pour nommer les cases ماشي على جال الحساب يجينا ساهل. سي بور لا فيريفيكاسيون دو فورمول كي يكونوا لي فورمول داخل كي كاتبه معنى عنده معنى يجيك ساهل باش تفيريفيه. هذه وحده. وثاني كي ديري كي تستعملي اون كاس وتحسبي بها ماشي شرط تفيكسيها بالدولار. D'accord. اسنا تشوفي هنا عندنا لا كونتيتي وهنا عندنا بري يونيتير وهنا عندي لو مونطون هنا عندي لا ريميز والباقي انا ما يهمنيش. هنا عندي لو تو دو ريميز الحكايه راهي هنا 5% هكذا. وهنا عندنا دي شيف 12 5 10 prix unitaire 150 هكذا. كي نجي راح نحسب عادي هادي في هادي نجي هكذا لا غوميز هي وشنو هي هادي في هذا لو تو. كي نجد بلا بوني دو غوكوبي واش يصرا يحبط يهبط يولي عندي زيرو. وي وهذه هضرنا عليها شحال من مره. باسكو ما فيكسينا هنا حاجه. درت هادي في هادي كي نجبد بلا بوني دو غوكوبي هادي تهبط بدرجه وهي تهبط بدرجه. تحبط ولي سي 3. فوالا تولي سي 3 سي كاز فيد حب يقول زيرو في الحساب. دونك هنا باش ما تهبطليش لازم نفيكسيها. نفيكسي شكون سي 2 واش نفيكسي سي ولا دو 2 واش ندير دولار وين ندير الدولار avant 2. افون دو هكذا وهكذا فيريفيو اللي بعدها. دونك لو كان سميناها من الاول صح هاد لا سيلول ريميز هذه خدمه هي هكا تخدم بصح لو كان جبت هذه لا كاز سميتها تو كي نجي هنايا نقول له ايغال هادية فوا مونطون تو اهو خلاص دونك ما عنديش بروبليم تاع ما عنديش بروبليم خلاص. هو عندها اسمها خلاص يحكي لها اسمها ويمشي على الغاش. Ça qui dira une référence, il va incrémenter le numéro, il va incrémenter l'entête de colonne à la le sens de glissement تاعي. Est-ce que verticalement ou la horizontal. C'est bon. أنا هذا لو بوين ما نركزش فيه بزاف. نركز فيه في المعنى ماشي على جال لو glissement في المعنى fois taux de remise par exemple. شي اللي عندي نفهم بصح ماشي ما سميتش لاكاس تو على جال باش نجبدها ما تمشيش معايا. لا انا سميتها تو باش لا فورمول تاعي تجي مسدمه. معناتها لا فورمول تاعي ندير هذيك تجي هكذا. هادي كامل نسميهم مونطون هدايا نسميه كونتيتي وهذا نسميه بي او بري يونيتير. دوكا انا كي نجي راح نحسب بلا لوجيك ما تتلفليش. لا لو مونطون وشنو سي لا كونتيتي هاي فوا لو بري يونيتير بي او. لا ريميز وشنو هي سي لو مونطون اهو فوا لو تو. انت انا مام انا هكذا مع روحي راهي باينه. كي نجيب باش نخدم تجيني سهله وباش نفيريفي تجيني سهله اكثر. يعطيك الصحه. كي نكون نخدم راني مركزه في اسامي في لي فونكسيون تاعي كيفاش راهم دايرين على حساب القرايات قرايتي على حساب كيفاش يتحسبوا باينه. وكي نحب نفيريفيهم بروشينمون لا فيريفيكاسيون تجيني سهله سهله. لا سور ماشي ديالي راني حابه نفيريفي دي فورمول عطاوهولي قريت هكذا ما فهموش شنو هدايا. انا ديريكتومون نروح فورمول
gestionnaire de nom خلاص يعطيني كلش ها يعطيني كامل لي كاز اللي راهم نومي chaque case nommée نقدر نسوبريميها case ou la plage de valeur je peux supprimer comme je peux modifier قال غلط par exemple taux أنا حابة نسميها taux de remise تجي هنايا modifier voilà هاهي taux tiré تاع الويت التحتاني remise taux de TVA taux de remise واش من taux دونك هنايا راكم تشوفوها هاي هكذا هي بلو اكسبليسيت هادشي كانت مقبله وكيف نديرو اش تي تي في ا تي تي سي هكذا حنا رايحين نسميو لي كاز ويجونا ملاحين بزاف نسميو سي بون شنو عنده سؤال هنا اذا ما عندكم سؤال نكمل كملي استاذه دوكا انا عندي بيلون كبير نروحوا لهذاك اللي فيه وجه حساب هذا نقول هذا لو مونطون هذا 100 هذا لا كونتيتي باردون 100 وين دخلت في الحساب معنيتها لو كان انا نجي نموديفي لا فالور هذه 100 شكون هما لي كاس اللي رايحين يتموديفيو بعيني واعره باش انا ندخل فورمول با فورمول فيريفي بزاف ما كاش منها هذه هنا نفس الشيء كي نروحوا للدوني باردون ريفيزيون ماشي دوني فورمول عندنا هنا في لو جروب فيريفيكاسيون دي فورمول عندنا دو بوين عندنا repérer les antécédents ou repérer les dépendants les antécédents et les dépendants انا راني في هذه 100 dépendant je clique واش قال لي عطاني لي فلاش قال لي هذه دخلت هنا في الحساب وصحيح خي اون تيستي هنايا خدمنا بها ودخلت هنا باش حسبنا لا كونتيتي فوا لو بري نزيد نقولو زيد عطيني زيد بس سي بون حتى هذه لاكاس اون كا دو شونجمون تدخل هنا ولي كاز يعطيكم لو بوين هاي هنا repérer les dépendants les dépendants repérer les dépendants شوفوا صوص دو فلاش راح انا من تي تي سي كامل حيتبدل واش قلتي اسماء هنا من تي تي سي وكامل لي كاز اللي راهم ديبوندون ليها فوالا لي زونتيسيدون لا لي زونتيسيدون معناتها سي كونترير منين جات هذه منين تحسبت هذه صافيك نورمالمون هذه دوكا كي نكليكي خطره على اونتيسيدون يعطيني لي فلاش وين يعطيني فيه هذا وفي هذا في الضربه الاولى في هذا وفي هذا وفي هذا وبعد كي نزيد نكليكي يعطيني هادو بعد كي نكليكي يعطيني هادو بعد كي يقعد يعطيني شوفوا نزيد نكليكي فوالا شوف نزيد نكليكي نزيد سي بون هو يطلعني حتى هنا بيان سور كامل كيفاش حتى خرجت هنا بيان سور في لو طابلو هذا بان بزاف بيسك كاع داخلين في بعض ما يقدر لو كان زعما نعملو واحد اخر ناخذ ان اوتر كا نشوفوا هنا لي زيكزامبل من قبل باغ اكزومبل هذا تري بيان هذا نجي نقول هذا لو تو 5% يدخل في الحساب جي كيما هنايا recherche V A 30 هذه recherche V A 32 A 6 A G 13 2 تتلف وشنو A 32 A 6 de A 6 jusqu'à G 13 واش يكونوا هادو سالو كان سميناهم لا فيريفيكاسيون جينا سهله
نجي لهنايا لا remise 5%. نروحو لونجلي فورمول، نجي لهنايا راني حابه جي دي 19 وين دخلت في الحساب repérer les dépendants. je clique واش قال لي وصح هذه هي واش فيريفينا بها هنايا لا remise. قلنا سي كدا ياخذ 5% ولا نزيد نقولو زيد قول لي شكون تاني سد بها لو مونطون زيد acheter TVA TTC c'est bon خلاص عطاهم لي كامل supprimer. نجي لهنايا هذا لو مونطون quels sont les cases اللي استعملناهم quelles sont les références de cases اللي استعملناهم باش حسبنا هذا لو مونطون. دونك نجيو ليه ونجي لهنايا ونقول له repérer les antécédents. هاهي نزيد صح هذا c'est le montant, c'est le prix, c'est la remise, le montant moins la remise ou la quantité ou le prix حسبناهم باش كي درنا recherche V استعملنا هذا لو كود وخدمنا باش بالطابلو هذا وحده عسي هادو وحده يوري لي. ترى انايا ما نشوف انا ما نقدرش نقول باللي تجي هكذا زعما هذا باش شكون اللي دخل فيه في الحساب نحلو دخل هذا وهذا وهذا صح وهذا باش ندخل في الحساب نقعد نمشي هكذا كاس باغ كاس بزاف. هنا اكسل هو وحده يعطينا لي ديبوندون و لي زونتيسيدون ما حاش نسحقهم انا بور لامبرسيون هادو سي بور لي فيريفيكاسيون كيفاش تجيني سهله لا فيريفيكاسيون تاع لي فورم سوا راح نستعمل هذه وباش يجوني سهله ثاني لا فيريفيكاسيون جو نوم لي كاز سوا كي نكتب لا فورمول اكسبليسيت وكي نجي ندير اون فيريفيكاسيون بار لا سويت ابري اون بيريود طويله ثاني كي نقرا لا فورمول نفهم واش حاب يقول. وهادو لي فلاش ما سحقهمش انا جوست بور فيريفي من بعد راح سوبريمي. سي بون اسكو بان لكم لا ديفيرونس انتر لي زونتيسيدون اي لي ديبوندون؟ وي استاذه والباقي سي بون كامل؟ خلاص سي بون سي بون. فوالا دوكا هنايا في التمرين اللي بقى وين شفنا ديجا comment créer un groupe de travail. est-ce que كي كريتو لو groupe de travail كامل شفتو كيفاش تيدار ما كانش عندكم مشكل فيه لا توش كونترول من بعد ولا خدمتوه بالحبه نسيتو كاع واش قرينا؟ لا استاذه يا اخي نديرو كونترول نقعدو شادينها ومن بعد عاودت نعبر جو مانتي لا توش كونترول كاين شحال ديال الحبه فوالا وبعد نكتب دوكا كيما هنايا صافي برك قعدت غير نروح نفيريفي لهم كيف ومن بعد يروحوا لي لازم لا اسمع يبان لك كلير في لي زونغلي ما تفيريفي والو يبانو كلير عينك تعرفي. هنا راح نجي ندير هذا ليكزيرسيس شحال نسحق من فاي 3 فاي نسحق 3 فاي هكذا دونك عندي فاي 1 نزيد فاي 2 نزيد فاي 3 هكذا بعيني هادو لي فاي ما راهمش دون زان كروب. شوفوا لي زونغلي تاعهم راهم اللي راني فيها بيضاء والباقي غري لو فون حتى راني نورمال كل فاي راهي وحدها. هذه حاجه. ثاني حاجه في لا بار دو تيتر هنا ما يكتبليش جروب دو ترافاي ما يكتب لي والو. انا ما يهمنيش هذا ما يهمنيش انا نشوف لتحت بعيني لتحت. دونك سي جو فو كريي ان جروب دو ترافاي وقلنا لانتيري تاع لو جروب دو ترافاي لا ديرنيير فوا باللي كي نحب نكتب dans plusieurs feuilles le même texte avec la même mise en forme au lieu ما نكتب واحد وندير كوبيي كولي اكسترا لا نكري ان جروب دو ترافاي نخدم على واحد وهو يكمل لي الباقي. كيما هنايا لو جروب دو ترافاي تاعي نكتب ونسقم وبعد كي نلحق لاسيزي تاع لي دوني اللي جو داخل تما لي نحبس. كي نجي راح نكري لو جروب راني هنا فاي 1 جو مانتيان لا توش كونترول نكليكي على فاي 2 اي
في 3 هاي لا كولور اسماء شتيها ولو بين 3 بيوضه خلاص بلا ما تفيريفي بلا ما تطلعي عينك عبالك لا فيرسيون هادي يجوا باينين تاعنا لا بلا ما تطلعي لا كاين لا كنت نخدم انا ديجا الفيرسيون اللي قبل هذه دايره كي غري كلير بالك ان بو فونسي على هذا بلو كلير صح مي كاينه اون ديفيرونس شوفي بلي كاينه اون ديفيرونس وفي لا بار دو لا بار دو تيتر يكتب لك جروب دو طرافاي سما حبيت نقول لك بلا ما تطلعي عينك الفوقات في لي زونغلي يبان دوكا انا كي نجي راح نخدم هنايا نرفد برك من عند اسماء معليش في الفونت في l'achat فوالا هنايا دي زارتيكل ميهمنيش لو بوت تاع ليكزارسيس هذا سي اون بارتي منو ومن بعد الباقي هنا راح نحسب لا ديفيرونس وهنا راح نحسب لو توتال دوكا انا راني نكتب في اون هي اللي راهي ماكتيفيه مي هو راهو يكتب لي دون لي 3 فeuilles modifier la taille appliquer une bordure modifier la largeur des colonnes format largeur de colonne نعطيلهم largeur كما نحب انا هذا نقدر نديرو اندغوا سونطري وهذا نديرو دوكا هكذا نقول دوكا نورمالمون هنا نحبس علاش على خاطر راح نعمر لي دوني داخل لي دوني اللي راهم جايين في ماشي نفسهم دونك هنا لازم هذا لو جروب دو طرافاي نكسروه باش نكسر لو جروب دو طرافاي نعاود نكليكي على اون اوتر فوي كيف صوالح ما يهمش سي بون خلاص تنحى شوفوا دوكا لي زونغلي لو جروب دو طرافاي تنحى دوكا نقدر نعمر كيما نحب فوالا prix d'achat de vente انا باش اسكو يجيني بوزيتيف ولا نيجاتيف مي ما يهمنيش هنا كيف نجي راح نعمر راكم تشوفوا بلي كيعاود رحت لفاي 2 لقيت لو تيكست لا ميزون فون دو طابلو مي لي فالور ما لقيتهمش بيسك لو جروب ما كانش اكزيست فوالا دوكا كي نجي راح نحسب وحده برك ايغال لا ديفيرونس بري دو فونت موان بري داشا راح يجي بالنيجاتيف ولا بالبوزيتيف ما يهمنيش فوالا هادو كامل راهم سيليكسيوني شوفوا مليحه هادو كاع راهم سيليكسيوني نقدر نجي في اونغلي اكاي نجي في لو جروب ايديسيون وعندنا لا صوم واش دار حسب ديريكتومون هنا عطاني لا صوم فوالا كيف فاي 2 هذا كيف نجمع هادو كامل سيليكسيونيهم وندير لاصور يعطيني باردون راكم تشوفوا ديكالاها باش هذه راهي محسوبه هذه نحيها علاش انا كي جو سيليكسيون دي كاز ونكليكي على سيغما راح يحسب لي لا صوم ويحطها لي جوست في لا كاز فيد بعد كان هنا زيرو عطاني هنا موراها دونك فاسيت زيرو وعاود قلت له سيغما عاود عطاها لي لا صوم تاع كامل لا بلاج هنا راني درت لي كالكول دون لا ميم فوي حسبت لا في 3 راح ندير حساب مي اونتر فوي معناتها بري دو فونت هذا واش يساوي prix de vente à la feuille 1 plus 2 très bien
prix de vente تاع feuille 3 هو prix de vente تاع feuille 1 plus prix de vente تاع feuille 2 نجي égal نروح الفeuille 1 اللي كان ليها نديرو مليح ها j'ai sélectionné la première feuille ندير زائد باش نروح لا feuille 2 هنا وكاتب لي feuille 1 B4 وكان نروح الفeuille 2 باش ندير بلس واش راح تولي feuille 2 B4 معناتها ندير هكذا هذا لو كادر اللي راهو اون كونتي اللي راهو يدور ندير زائد سي بون حبس راني ديتو ونروح الفeuille 2 ونكليك على شكون على هذه لا دوزيام ريمارك دوكا تاني جو فاليد بار اونتري ما نعاودش نروح الفeuille 3 باش ندير اونتري هكذا كيما راني ندير اونتري وعطاني شحال راح ندير الغلطه وي انا درت ميثود واحده اخرى حسبتهم كامل على ضربات هذا كيفاش كامل على ضربه كونسوليدي كونسوليدي رايحين ليها من بعد اوكي علاش على خاطر ماشي دائما نخدموا بكونسوليدي دي فوا نستعملوا دي ريفيرونس من لي فاي نخدموا بهم ودي فوا نستعملوا كونسوليدي هكذا على بها بديت بهذه الطريقه دوكا راح ندير الغلطه اللي قلت لكم ما ديروهاش يساوي هذه زائد شكون تاع فاي 2 نعاود نولي الفاي 3 وندير اونطري واش عطاني ريفيرونس سيركولار شبهتها من قبيله ريفيرونس سيركولار حب يقول راني نحسب واحد لا ريفيرونس دو كاز نحسب بها ونحط فيها يقعد يدور نقول له اوكي عطيني زيرو بعدين نقول بصح واش دخل وعلاش سيركولار واش صرا اكزاكتومون كي نحل لا فورمول واش قال لي فاي ا بي 5 بلس فاي 3 بي 5 وانا راني في 3 و 5 باسكو قبل ما ديري اونطري عاودتي وليتي ليها تري بيان فوالا هذه الغلطه ما لازمش نديروها معناتها انا كي نجي راح نحسب ندير له ايغال راني فاي 1 زائد فاي 2 لا كاس اونطري سي بون خلاص وبعد دوكا هذه ديروا هكذا يحسب لكم عادي هاهي سيجما دونك هنا في الاول في لو كور شفنا كيفاش نقدر ندير لا فورمول ونحسب ا بارتير دو بليزيور كاس وهذه هاهي كي نجي هنايا ونروحوا الفورمول واش حكينا من قبيله على كونسيرنون لي زونتيسيدون و لي ديبوندون كي نجي هنايا ونقول له افيشي لي زونتيسيدون جو كليك شوفوا لو سين كيفاش داروا دار لي فليشه ودار لي وشنو دار لي اون فاي اون فاي واحده اخرى فوالا معناتها لو كالكول حسبت بحاجه خارجه على هذه هكذا هذه ثاني عفسه صح دوكا رايحين نشوفوا كونسول واش حاب يقول كونسول هاد الخدمه اللي كنتي تخدميها ديريها بإون كوموند وحده واش يدير يجمعهم ولا يدير لا موين ولا يدير اي حاجه المهم يخدم بهم في يلمهم يرفد اون بلاج وبين هادو الزوج واش يدير مع بعض لو كنت لهنايا تجي لاكاس تاعي ونروح دونك دوني والله ماني شافيه والله جاي ها اوتي دو دوني وعندي لا كوموند كونسول فوالا واش قال لي كي تجي لا فونكسيون فوالا اسكو صام ولا قال لي دوك انا هادو لي ريفيرونس اللي حتمديهم واش ندير بهم انا نقولو حسب لي راسهم اسكو يجمعهم اسكو فوالا ومن بعد قال لي اعطيني لي ريفيرونس نتوما على بالي كي كوريجيت من قبيله ليكزارسيس درت نتوما عفسه هذه فونسي فونسي هاولوا طابلو تاعكم هكذا
هنايا كونسولي. دونك لا فونكسيون الصوم ريفيرونس قول له روح لي لهذا اجوتي مع هذا اجوتي اوكي. واش دار؟ حسبهم. هذا واش لقيت كي كوريجيت لي زيكسيون ديالكم. كاين اللي لحقوا داروه وكاين اللي ما لحقوش، مي اللي داروه خدموا داروا بهاد الخدمه. واش دار لي؟ حكم لي رفد لي لي دوني اللي راهم جايين في ا مع لي دوني اللي راهم جايين في فيديو ابليكا كيل فونكسيون صوم. انا قلت صوم وحطهم لي وين؟ حطهم لي هنايا حتى لهنا. هاي دار لي كلش اهو عادي. راح نعاودو جينا هنايا كونسوليدي راهو جاي في لو جروب اوتي دو دوني. خيرنا اول شيء لا فونكسيون اللي راح يستعملها اونتر لي ريفيرونس. جيت للريفيرونس سنحيو هذوما. جيت لهنايا ريفيرونس الاولى في ا خيرت لي دوني تاعي قلت اجوتي باش يزيدهم لا ليست تاع توت لي ريفيرونس. زدت لا دوزيام ريفيرونس شكون هي اللي راهي جايه في 2 وترو ماركيو باللي حطها لي كيف. علاش حط لي لا سيليكسيون كيف بيسك في 1 وفي 2 خدمتها بلو جروب دو طرافاي. دونك راهم جايين في نفس البلاصه مي يقدر يكونوا ان بو ديكالي. نتوما فيريفيو برك لا سيليكسيون ما لازمش تهرب لكم. اجوتي خلاص قلت له اونتر هذه لا ريفيرونس وهذه لا ريفيرونس دير لي لاصون وعطيني لو ريزولتا عطاهولي تري بيان ما عندي حتى غلطه. مي دوكا السؤال المطروح اسكو الخدمه هذه مليحه؟ نورمالمون مليحه. صح. شوفوا واش راح ندير. هو صعب ما فيش لي اوكان ميساج ديرور والحساب صحيحه. مي انا دائما يخي نقول لكم كي تحسبوا بالاكسل خمموا لبعيد. ابخي شحال واش راح يصرى لو كان نجي نبدل لو كان كذا ولو كان نقدر نفهم واش خممت هذاك الوقت نقدر. هادو الحوايج هما اللي يسهلوا لنا الخدمه. ماشي كي نجي نخدم ان بيرو نخدمو سي بون هاكو الدوسي وكملنا. لا راني مادام راني ريسبونسابل انا في السونتر هذايا سيرفيس كونطابيليتي ولا توجور يعاودوا يقولوا لي. دونك معناتها انا مادابيا كي يعاودوا يقولوا لي مع لا شارج اللي راهي عندي اكطويلمون ما لازمش لا بريسيون تكون عندي. باش ما تكونش عندي لا بريسيون لازم انا في راسي راني منظمه. هذا على بالي كيفاش خدمت فيه كيفاش درتو كيفاش لو كان موديفيه وحده ما نعاودش الحساب.